السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنفرز مع بعضين التوم. طبعا الايام دي موسم التوم. طبعا انت لو شاريه التوم طبعا بيبقى لسه اخضر شويه، بس بيبقى في الشمس شويه ينشف اسبوع اتنين. وانت لو انت جايبه كميه مثلا 10 كيلو او اكتر وعايزه تسيبيها بالعش بتاعها زي ما هي كده، طبعا ما تدخلوش في الهواء. طالما نشف ما تدخلوش في الهواء ولا في الشمس. الشمس والهواء بيخلي لك الراس دي تفضى. تمام. طبعا بتلميه في عدايه عندك ولا حاجه وتلفيه وتغطيه وتبعديه عن الهواء والشمس، هيفضل معاكي سنه كلها زي ما هو التوم مية مية. طبعا احنا هنفرز مع بعضنا التوم بطريقه حلوه انا معتمداها، بفرزها على طول. طبعا انا ما بحبش التوم يقعد عندي في الفريزر بالاربع شهور والخمس شهور، يعني بحب اعمل كميه قليله تخلص واعمل غيرها. طبعا هنجهز التوم ده معانا ونقشره ونرجع لكم تاني. طبعا رجعنا لكم تاني بعد ما قشرنا التوم وجهزناه. قشرناه كله، ما خليناش فيه قشر خالص بالطريقه دي. طبعا معانا الكبه هنا، كبه الخلاط عادي هنفرم فيها. طبعا بعد ما طحناه في الكبه دي بالطريقه دي يا حبايبي زي ما انتم شايفينه كده. طبعا ما تنعموش جو. تمام. زي ما انتم شايفينه حضراتكم كده اهو. طبعا هنفضيه هنا عشان هنضيف عليه زيت وملح عشان نعرف نقلب. طبعا عندي هنا اقل من ربع كوبايه زيت، يعني 4 معالق زيت ولا حاجه هنضيفهم عليه. هنضيف عليه معلقه صغيره ملح وهنقلب كويس. طبعا بنقلب كده بالطريقه دي، لازم نقلب حلو كده مع الزيت والملح. طبعا الزيت ماده حافظه والملح بالطريقه دي اهو. طبعا عندي هنا صينيه حاطه فيها فرش، فيها كيس تلاجة وهننزله فيها زي ما حضراتكم شايفين كده. وهنفرده كده زي ما حضراتكم شايفين. طبعا يا حبايبي بعد ما سويناها زي ما انتم شايفين كده، ان شاء الله نجيب السكينه كده ونعملها مكعبات. طبعا انت بتحتاجي المكعب، بتطلع مكعب على قد الطبخه اللي هتطبخيها، بس بيسهل علينا كتير يعني. طبعا زي ما شفتوا حضراتكم كده هدخلها الفريزر، اول ما تجمد هوريها لكم. كده بعد ما طلعنا التوم من الفريزر زي ما شايفين حضراتكم اهو. طبعا انا بيته في الفريزر، بيته في الفريزر وطلعته، هو ده مكعب كده اهو. شايفين حضراتكم بتبيتيه في الفريزر بيصبح كده جامد زي ما هو كده اهو. طبعا بتحب تاخد المكعب بقى في اي طبخه بتاخديه كده على السريع، بيبقى جميل جدا. طبعا في بطرمان هنا ازاز كده اهو، او كيس تلاجة عادي. لو انت عندك كيس تلاجة عادي مفيش مشاكل برضو، ده زي ده. كيس التلاجة جميل جدا برضو. بنحطه في البطرمان عادي اهو. طبعا انت بتحبي تاخدي منه ما تاخديش التوم كله معاكي في المطبخ، يعني بتاخدي المكعب وهو لسه في الفريزر وتقفلي عليه وتحطيه تاني في الفريزر، هيفضل جميل معاكي من اول قطعه لحد اخر قطعه ما تخلص، هيفضل معاكي بنفس الجوده دي اكنك عاملاه لسه دلوقتي اهو. تملى البطرمان كده وعادي بتحطيه، بيتحط في الفريزر زي ما هو كده اهو. برضه كيس التلاجة برضه زي حكايه البطرمان برضه نفس الشيء، تحطه في كيس التلاجة عادي تطلع منه الهواء. مكعب يبقى كده، تاخدي مكعب تستخدميه على طول، مكعب 2 زي ما تحبي تاخدي زي ما حضرتك شايفه. طلع منه الهواء كده اهو، وعادي كده زي ما تربطيه. تفريز جميل، والله جربوا الوصفه دي جميله جدا، هيقعد معاكم لحد ما تخلصوه بنفس اللون، ولا في ريحته هتغير ولا لونه هيغير ولا اي حاجه. اهم حاجه تاخدي منه وهو في الفريزر، تفتح الكيس
تاخدوا القطعه وتسيبيه في الفريزر المكان، ما تطلعوش بره الفريزر عشان يفضل كده زي ما هو كده. تمام. واتمنى الفيديو يكون عجبكم، واتمنى تشتركوا في القناه وتعملوا لنا لايك، والسلام عليكم ورحمه الله.